مجتمعين شعار ويقولون هذا فهيد أكبر منا، فاحنا أطيب منه لكن متى حشو إيه تنادي فيهم بينما أنا أشوف. قالوا يا الربع إن على وردة الطيارات، قالوا هالطيارة ما تقصدون به؟ قلت كيف ما قصدوا؟ جت من فوقكم. إيه، ولن عندنا ناس ما يعرفون قصدهم حربة الثلاثة. قلت يلا ابتدوا، لكن اللي يبتدي يجيب قافل يرحل حتى إنه لا يسألنا عنها. هو اللي قوطروا هالمثلومين قالوا حيد والآخر قالوا قصدوا هالقصيدة على هالطيارة إنها كل بيت. يلا من هو اللي يبدي؟ قالوا قالوا أنت. أسمره جبت ما باعه كل مرة رد لهم للمامش وعلى بيت بيت على لحد قفاطها ما بهم اللي تتكلم. يوم يقول له يا راس بلي بس ما تمشي على الساعات، على أول وارد النمرة حمار كل ألوانيها ترجى الغيم، من حس تصلفق به مع الموجات تلافح به مراوحها من القوات معطيها اللي منه بدا لازم عليها ريس الصنعات طق التيل ويخابر من الشجع معاشيها ألا يبعد ركا علق لساق الكهرباء بالماص على قواير اللمبات تكاشف نيرة الباغات يعالجها ويطفيها ولا يبعد ركاب الجفي بحن العيرات هميم تقطع القاع البعيد المر كفيها تعاجل شفة الفنجات تلفيبك على المشهات قطعة خرمت للبيض قبل الليل يمشيها عليها ما تعلق جربتك لو تنحر المضمات تبهج لو يغيب القديم آلة مشاريها. نلي هقوة وحده وشعر الملا هقوة تخفي سلمتين وسلمها نيش معانيها أجاهد لي جنود بسط قلبي تلعب القطات اللي شبت حرايبها أجاج الخيل يطفيها أهلهم مرتهين بهن وهن قب الرباعيات مشامير الحذا بادت وهي سلة يمانيها لك الظن عينتهن قد الضروس صرات ما صرت محاحيل اللي دك السوانيها وترى الشعار مثل الصرف بهم ذات يغطي ذات مشد بيوتها تفرق على شدة مبانيها دليل من الرجال بهم تكانه والكثير جهات يقول الكلمة العوجة ولا يدرج وفيها يشوف الشوف بعيونه وقلبه للخفي مرات اللي بحثت سرايرها تبين كل ما فيها ولا يشيق من جرب فراق مشاهد الخبرات ذكر له بغرات مضت ما هو بناسيها. والسلام عليكم.